من قتل الشهيد. الشعب يريد من قتل الشهيد. الشعب يريد من قتل الشهيد. الشعب يريد من قتل الشهيد. الشعب يريد. تعرفوا بان الباعة المتجولون بان هذا الشيء كيخليكم وبغيناكم تعيشوا بالمزاج ديال المخزن. اليوم تفرشوا واليوم لا، ندحوا الشا لا، على ان الدولة تلقى لكم حل، السلطات تجي مكان اللي يكون فيه تضمنوا الكرامة ديالكم. بهذه كنطالبوا اطلاق جميع المعتقلين السياسيين، معتقلين حركة جبراير، الرفيق كبوري وشنو رفاقه، لانه تعرضوا للاحكام الجائرة مرة اخرى. القضاء كيبين انه غير نزيه وغير عادل، وبالتالي حنا ملي قطعنا الدستور كنا على صواب، بل في الواقع ما كملناش شهر تعرضوا المناضلين ديال بوعرفه للمحاكمه الجائرة. هنا في سيدي سليمان الباشا المدينة كيعطينا جوج مرات المنع ديال الوقفة مكتوب، وهذه المسيرة المنع مكتوب، ولكن هذه المرة حاله خاصة يمنع منعا كليا قيام باي مظاهره. عنده فهم خاص لقانون الحريات العامة على علته. صوره اليوم صوره غدا، والتغيير هو لابد.